بسم الله وعلى بركة الله. مساجلة بين الشيخين تركي بن حميد والشيخ قاسي بن عضيب العاصمي القحطاني. يقول الشيخ تركي بن حميد: يا راتب من عندنا فوق شقران، يلفي على شيخ نزل بالحضايف، يتلونها العاصم جموع وسلفان، وطرش على رعي المخافة زهايف، يحيس فيا نزلته فوق ببان، وليا بغى يندى بذيت الندايف، قطعاننا ما بين كشب وفيحان، ما نشتحن لو حضبون الحفايف. فرد الشيخ قاسي بن عضيب بقوله: يا راتب من عندنا فوق ظبيان، يلفي لنا شيخ عديم الوصايف، قل بعدنا شلالك من القرب لو كان، ترقربنا لك مور ذات الرهايف، وما نصيب دحيم والله بن شبنان، ولا انت يا عيد الركاب النكايف، اللي يرتبنا فوق قرنات الاوذان، عاداتنا قرن الخوان الولايف، معلاب تنسقم المعادي بالاكوان، بسرد وجرد بين قرح وعسايف. قرح أو قرح هي الخيل كبيرات السن، أما العسايف هنا الخيل اللي توهم معسوفات وجاهزات للطراد. رحمة الله عليهم جميعا وأموات المسلمين.